ومن طريق المفلحين أنهم يعظمون سنة النبي صلى الله عليه وسلم ويحبون سنة النبي صلى الله عليه وسلم ويرجعون إلى سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وتموت أهواؤهم عند باب سنة النبي صلى الله عليه وسلم، فلا يقدمون على سنة النبي صلى الله عليه وسلم مراد نفس ولا هوى قلب ولا قول حبيب ولا قول عالم ولا قول إمام، وإنما يقدمون قول أعظم الأئمة صلى الله عليه وسلم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. فالمؤمن إذا قيل له هيا إلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم أحضر قلبه وألقى سمعه وفهم ما يقال وحرص على أن يعمل بسنة النبي صلى الله عليه وسلم. المؤمن إذا عاش على شيء ثم قيل له إن سنة النبي صلى الله عليه وسلم ترد هذا الذي أنت عليه، لم يقل قد عشت على هذا زمنا، لم يقل على هذا إمامي، وإنما يرجع إلى سنة النبي صلى الله عليه وسلم. المؤمن قوته ونشاطه إلى سنة النبي صلى الله عليه وسلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم إن لكل عمل شرة ولكل شرة فترة، فمن كانت فترته إلى سنتي فقد أفلح، ومن كانت فترته إلى غير ذلك فقد هلك. رواه الإمام أحمد وصححه الألباني.